ماتش الاهلي والزمالك ركزوا معايا، هيتلعب ولا مش هيتلعب؟ اوبا قرار نادي الزمالك ايه؟ السلام عليكم، انتصروني باذن الله. انا مش رايح الحفله بتاعت يوم الجمعه بتاعنا، مش جاي، انا عندي شغل هنا في القاهره. جالي دلوقتي خبر انه الزمالك رسميا الغى الحجز بتاع الفندق اللي في الامارات. طب وانا مال؟ الزمالك هيسافر بكره ان شاء الله. هيسافر بكره؟ اه. امال اللي بيحصل دلوقتي ده ايه؟ ايه اللي بيحصل دلوقتي؟ الزمالك رجع من المطار بتاعي. مين قال ان الزمالك رجع من المطار؟ ميدو. ما هذه المفاجأة التي ليست على بال وليست على خاطر؟ الزمالك أجل سفره إلى الإمارات استعدادا لمباراة السوبر. هو أجل سفره، كان المفروض هيسافر النهارده مساء، ما سافرش. يا لهوي. مفيش حاجه اسمها فرقه رجعت من المطار والكلام الظريف اللي مفيش حاجه اسمها كده. يا هباد اسكت اسكت. طيب ماشي اوكي، يبقى كده الزمالك هينسحب؟ انا بقول لك ان الزمالك مش هينسحب برضه. ما انا بقول الزمالك مش هينسحب. الراجل ده عمال يقول كلام ضد مصلحتنا بس مقنع. بيقولوا لي ان الزمالك اعتذر رسميا عن لعب مباراه السوبر. للأسف بقى كده. انا الشيطان وزني، انا ندمان جامد. ولكن اتوقع بخبره السنين ان السوبر المصري في ميعاده يوم الجمعه القادم في الامارات بطرفي لقاء الاهلي والزمالك. رأي محترم، شكرا، من شخص مقزز جاهل ملوش اي اساس من الصحه. العناتر مفيش عناتر في حاجات تخص البلد. طبعا. يعني احنا في الاخر طلعنا الاشرار. اللي عايز يعمل قيم ويجبر الحته يبقى قد كلمه ان هو يبقى كبير الحته، يبقى عارف بيقول ايه. عشان الكبير لو احترم سنه الصغير مش هيقل منه. فده كل شيء علشان سيادتك تكون موجود معانا في كل شيء. حلو قوي الكلام، ما شاء الله.